تخيل انك تقعد من النوم بمنتصف الليل وتحس بكيان غامض يجلس على جسدك. تحاول الصراخ بس بدون اي صوت، تريد تتحرك بس ما تقدر لان جسمك كله مشلول والكيان الغامض مسيطر عليك كليا. بعدها راح تبدي مرحلة الاختناق والتعرق والرعب الشديد. طبعا تشوف الاشخاص اللي يمك بالغرفة او المقربين عليك وتريد تنبههم بس بدون اي فائدة. هنا راح تعرف انه انت داخل معركة فردية مع هذا الكيان المسيطر عليك، وراح تحس باليأس لأن أنت فاقد السيطرة على كل أعضاء جسمك. لكن بعد فترة قصيرة ينتهي كل شيء وتخلص المعركة وتقعد من النوم، والرعب بداخلك يقول لك أنه أنت كنت بمواجهة معركة غريبة ومخيفة بنفس الوقت، وراح يملأ عقلك الفضول وتريد تعرف شنو كان اللي مريت فيه بالضبط. وبعد البحث راح تكتشف أنه أغلب البشر مروا بهذا الموقف على الأقل مرة واحدة بحياتهم، وأنه بجانبين، جانب علمي طبي والجانب الآخر روحاني بحت. يسمى شلل النوم علميا، أما روحانيا فيسمى الجاثوم. واليوم راح نتطرق للجانبين العلمي والروحاني ونشوف منو بيهم أكثر منطقية. أما إذا أنت مريت بهذا الموقف خلال حياتك فاترك لنا تجربتك بتعليق بنهاية الفيديو، ولا تنسى اللايك طبعا. وإذا ما مر بهيك موقف فاترك لنا رأيك بتعليق كذلك، ولا تنسون الاشتراك بالقناة وضغط زر الجرس. وكالعادة يلا بينا. Wretched thing found him. It seeks out children who are neither asleep nor awake, for he does not exist in the real world or in the dream world. The cracks in between. What is it? Grandpa, please. It's got many names. The ancient Greeks called it Mora, the Persians Bakta, Japanese Kanashabari. I first heard it called Notnitsa. In English, The night hag. yeah, in Old English, the nightmare, a demon that has existed since man first learned. خرافات وأساطير. يعتبر الجاثوم من الناحية الروحانية هو جن متسلط ويسمى عفريت النوم أو متلازمة الجنية العجوز. في أوروبا سابقا كان التصور السائد للجاثوم بأنه هو جنية طاعنة بالسن تجلس فوق صدر الشخص النائم وتسبب له ضيق بالتنفس وعدم قدرة على الحركة. وأهم قطعة فنية تترجم هذه الحالة اللي يمر بها بعض البشر هي لوحة الكابوس لسنة 1781 للرسام السويسري الإنجليزي هنري فوسيلي. ومثل ما نشوف اللوحة طبعا تظهر بها امرأة نائمة ويعتليها شيطان يجلس على صدرها، ويعتقد أن هذه اللوحة هي أول الأعمال الفنية اللي تترجم ظاهرة الجاثوم. أما باليابان قديما كان يسمى كاناشيباري، واللي يعني الربط بحبل من حديد، لأن كانوا يعتقدون أن الرهبان البوذيين القدامى كانوا يستخدمون السحر لشل حركة الأعداء. ولحد هذا اليوم الكثير من اليابانيين يعتقدون هذا الاعتقاد. أما منطقة البحر الكاريبي فتعريفهم للجاثوم يختلف، حيث أطلقوا عليه مصطلح كوكوما، لأن كانوا يعتقدون أن الأرواح للأطفال الغير معمدين هي اللي تخنق الضحايا أثناء النوم. وكان العرب على اعتقاد أن الجاثوم هو جني فاسق يقوم بالاعتداء على البشر أثناء نومهم من خلال الضغط على صدورهم وخنق أنفاسهم، ويخليهم بحالة هلوسة وتخيلات وسماع أصوات غريبة، وتقدر تتخلص من عنده بالإذكار وقراءة القرآن. وحسب ما ذكر في موقع الموسوعة العربية الشاملة قسمت جاثوم إلى 4 أنواع، هي أولا التلبس الشيطاني. هنا جاثوم يظهر بس حتى يرهب ويخوف الشخص المتلبس به ويعلن إلى التحدي، وحتى يثبت له أنه هو القوة المسيطرة والمطلقة. يعني ببساطة يشاق وياه حتى يذكره أنه هو موجود. أما النوع الثاني هو الجني العاشق، حيث كلما يرغب المصاب بالنوم راح يجي ويتسلط عليه
بينما النوع الثالث هو الجن ساكن البيوت أو معمرين الدار. يعني إذا واحد من عائلتك وهو يمشي بداخل البيت بالغلط داس على رجل جني، راح يجيك وانت نايم وياخذ حقه من عندك. وآخر الأنواع هو النوع الرابع. هذا النوع راح يخلي عائلة كاملة مصابة بداء الجاثوم المتكرر والمستمر ولكل أفراد العائلة، ويرجع السبب لوجود سحر داخل الدار. والجن المصاحب للسحر راح يكون من ضمن خدماته أنه يهاجم سكان الدار بالليل وأثناء النوم. أما من الناحية العلمية والطبية، التفسير راح يكون مختلف تماما، لأن الطب سهل عملية شرح شلل النوم من خلال تقسيم النوم إلى عدة مراحل، وهي كالآتي: المرحلة الأولى وهي مرحلة ما قبل النوم، وبيها يبقى المخ نشط وسهل أنه تصحى من النوم بهاي المرحلة. أما الثانية وهي مرحلة النوم البطيء، وهنا مخك يبدي يتباطأ نشاطه وحرارة الجسم تقل وتتوقف حركة العين، وتنتقل للمرحلة الثالثة وهي مرحلة النوم العميق، وهاي المرحلة صعب تصحى بيها. والمرحلة الرابعة هي مرحلة التشخير، لأنه التنفس يكون بيها بطيء وقد يحصل انسداد في الأنف أو أعلى مجرى النفس داخل الفم. ونروح بعدها للمرحلة الخامسة وهي المرحلة الأهم، وهاي المرحلة تسمى مرحلة حركة العين السريعة، وهاي المرحلة اللي تصير بيها الأحلام. وكعدة أمور يسويها المخ حتى تقدر تحلم، وطبعا المخ هو اللي يخلي سيناريو الحلم، هو اللي يألف كل التفاصيل. وبهاي الحالة راح يصعد ضغط الدم، والمخ حيكون بحالة نشاط، والتنفس حيكون أسرع وغير منتظم حتى يخليك تحس بالواقعية داخل الحلم. وحتى يكمل سيناريو الحلم وتستمتع به، مخك راح يخلي جسمك مشلول بالكامل، ما عدا عدة عضلات طبعا، واللي هي عضلة العين والحجاب الحاجز وعضلات الجهاز التنفسي والجهاز الهضمي. والسبب هو حتى الأوامر اللي توصل للجهاز العصبي واللي راح تنفذها داخل الحلم ما تتنفذ بالحقيقة. يعني إذا تعاركت بالحلم ما راح تضرب اللي نايم بصفك بالحقيقة. وهاي المرحلة هي مرحلة الأحلام، وتكون 25% فقط من مرحلة النوم الكامل. مخك شغال، جسمك مشلول، عينك تتحرك بكل الاتجاهات، يعني أنت جاهز للأحلام. وفجأة يصير شلل النوم بهذه المرحلة خصوصا، تفتح عينك وتصحى من النوم بس جسمك مشلول. ليش؟ السبب هو أنه للإنسان نظامين: نظام الأحلام ونظام الصحيان أو اليقظة، وكل نظام مضاد للنظام الثاني، يعني معاكس إله. أي واحد يشتغل يتوقف النظام الثاني. يعني ما ممكن أنه أنت تكون بنظام الصحيان ويشتغل عندك نظام الأحلام، أو أنه أنت تكون بنظام الأحلام ويشتغل عندك نظام الصحيان. بس إذا صارت مشكلة بالجهاز العصبي والناقلات العصبية وأنت تحلم ويشتغل عندك النظامين سوا، هنا راح تفتح عينك بس راح تكون مشلول، فقط عينك تتحرك تشوف الواقع، لكن جسمك بعده بمرحلة النوم والأحلام وحتى مخك. وبما أنه أنت بعدك بمرحلة الأحلام، فأكيد أي شيء تتخيله راح تشوفه، ولذلك راح تشوف أو تتخيل أنه أنت تشوف الجن أو الكيانات الغامضة. وأكيد راح تكون بحالة رعب، لأن أنت ما تعرف شنو اللي جاي يصير وياك. وبما أنه تنفسك غير منتظم بسبب المرحلة الخامسة من النوم، فراح تحس أنه تنفسك ضيق، أو تحس أنه شخص يضغط على صدرك. وهذه الحالة تستمر بفترات مختلفة من شخص للآخر. بعض الأشخاص تستمر وياهم ثواني، وبعض الأشخاص تستمر وياهم لمدة دقائق. صح أنه شلل النوم مرعب، بس لحد هذه اللحظة لم يسجل أي حالة وفاة بسبب شلل النوم. شلون نقدر نتخلص من شلل النوم بعد حدوثه طبعا؟ وشنو أهم الأشياء اللي لازم تسويها حتى تتخلص من هذا الوضع؟ هي بعض الأمور البسيطة اللي أنت إذا سويتها من يحصل لك شلل النوم راح تتخلص من عنده مباشرة. أهم الأشياء
لازم انه انت ما تتفاجئ، لان انت هسه عرفت حقيقة شلل النوم. وحاول لا تفتح عينك، لان راح تبدي تتخيل اشياء وياك داخل الغرفة. بعدها حاول تحرك اي عضلة بجسمك، حتى لو عينك بس او اطراف اصابعك، حتى تنطي اشارة للمخ حتى يفصل وضع النوم وتصحى من غير مشاكل. طبعا هذا هو رأي العلم بشلل النوم، وطبعا أنا شرحته بطريقتي الخاصة، وأتمنى أنه أكون وصلت المعلومة لحضرتك بشكل سلس ومن دون ملل. وهسه أنا أريد رأيك بالموضوع بتعليق أسفل الفيديو. كان وياكم محدثكم علي الجودة، انتظروني بعمل جديد، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.